Entre nous. Avec Nordine Karam. Radio 2M. Amis du soir, bonsoir et merci. Je vous remercierai jamais assez d'être aussi nombreux chaque soir à me supporter, à me subir. شكرا بزاف كرام avec vous jusqu'à minuit ان شاء الله. شكرا بزاف اي واحد اللي تيتصنت لنا يوميا ولا خطره ولا comme ça صدفه هذه الكلمه هذه. J'ai jamais vu une phrase qui veut dire par hasard aussi belle. صدفه on dirait une belle inconnue, mais c'est vrai que c'est une belle inconnue. خطره تكونوا غاديين تتشعلوا لا راديو وتطيحوا صدفه على شي حاجه. مي كاين شي صدفات اللي الله يستر ملي تلاقوا مع شي واحد اللي احسن ما عمركم ما تلاقاو معاه ولا تلاقيتوا مع شي واحد اللي كان ضدكم ملي كنتوا صغار. Bref, هاد الصدفه هذه ça fait pas toujours plaisir. Merci à toutes celles et ceux qui nous écoutent sur radio2m.ma www.radio2m.ma. تقدروا تصنتوا لنا في اي بلاصه في العالم grâce à l'application ديال Radio 2M aussi. Merci à vous et شكرا بزاف parce que ce soir il y aura l'histoire à la fin de l'émission. Oui, في الاخر ديال البرنامج غادي يكون هذيك القصه. ونقول لكم صراحه هذه القصه هي في شكل غادي تقدر تضر. كاين شي ناس هاد السيمانه قالوا لنا هذيك القصه هذيك راه عذبتنا وبغيف مي القصه راه نتوما اللي بغيتوهم. وثانيا هاد القصص هادو اللي تنعاود لكم راه كلهم بصح ما تنزيد نقطه اللي سيناريزي سيرت باش نهضروا عليها مي كلهم خارجين ولا من رسالات اللي تيمشيو في الموقع الالكتروني ماشي سناب ولا واتساب ولا شي حاجه. لا ce sont des articles de journaux qui sont dans des sites officiels. سميات peut-être ماشي نفس سميات المدينات يمكن ماشي نفس السميات باش نخليو شويه مي كل شيء. هاد القصص اللي تنهضروا عليه اللي تنقول لكم راه بصح ما تنزيدوا فيهم والو. على شكرا اللي تتقبلونا. ميرسي بور فو كونساي اوسي. هذوك النصيحات اللي تتخليو لنا اللي تتخليو المستمعات والمستمعين اللي تيخليو لنا القصه ديالهم. شكرا بزاف حيت هاد النصيحات راه تيعاونوا واخا بعض الخطرات يضروا مي تيعاونوا. غادي نمشيو نشوفوا باسكو كاين هنا القصات اليوم مجمعه. غادي نشوف هذا الراجل تيدير العجب لمرته. ملي تنقول العجب تيدير هذاك الشيء عادي. انا بالنسبه ليا انا تيجيني هذاك الشيء عادي. الراجل يتهلا في مرته يديها يدير هذا سي ان بي بو لو رول دو لوم اوسي ملي تيكون خدام بلا المراه ما تكونش خدامه كو الراجل يتهلا فيها ويدير لها دي كادو وهذاك الشيء. المشكل وانا عندي هذا المشكل هذا ملي تتلاقى مع شي واحد اللي تتلاقى دير علاقه ولا لا مي ملي تكون ضريف مع شي واحد وتتشوف هذاك اللي مع من تضريف il est juste en acceptation. Il est juste en open دخل لي في جيبي ولا يعطيني في فمي ولا donne-moi à manger ولا mais à aucun moment ما تيشكر. هذا الشيء اللي طرا لهذا السيد هذا وباغي يعرف رايكم على هذه المراه هذه كيت انغرات. اون ليكوت. السلام عليكم. سلام خويا. انا سي نور الدين بخير خالي. مرحبا. على باس بخير. انت لاباس؟ ويا البرنامج ديالك راه زوين وعجبنا نخرج فيه يوميا. نطلب منك دوز ديال القصه ديال الله يرحم لك الوالدين. مرحبا خويا. انا واحد المستمع من سي سليمان. عندها هاد القصه ديالي مع واحد المراه خويا ما عرفتش انا كيفاش ندير في الحل ديالي معها. انا كل شيء كنديرو معها اللي بغات نديرو معها اللي عجبها كسواد واللي كاين اي حاجه صافي. ولكن المقابل ديالها هي مثلا تنشوف حتى شي حاجه ملي تنكونوا مسافرين ولا شي حاجه مهرلب فيها وكلشي ملي تنجي تلقى المقابل ديالها سوء ما ترضى بالسوء هي ما تطرش بالخير كاع. انا ما عرفتش انا شنو ندير الحل ديالها واش نطلقها عندي معها 2 ولاد. المشكله اللي بغيت هذا ديري معها اللي عجبها ولكن هي تشوف منها السوء. انا والله العلي العظيم لا ما عرفتش حرت بزاف ما عرفتش باش ندير معها اخي نور الدين. والله هذا ما قلت
تنبوح ليك نتايا في هاد السير هذا اللي محيرني بزاف. تشوش منا كلمة الخير كاع، كلمة الخير هي ما تسمحش منها كلمة السوء. شوش منا كلمة الخير مرة. اسمع لي يا خاي نور الدين. نعم مرحبا خويا مرحبا ومام هذوك لي لو برويتاج اللي وراك في البرويتاج هذوك لي بروي دو فون كانوا عندهم واحد الحلقه شويه ils avaient un rapport un petit peu romantique خويا لا كيستيون لي سامبل واش المراه خاصها تقول ميرسي لراجلها واش ما كانش شي حاجه ديال لو نورماليتي ديال الراجل يتهلا في مرته جو بوز لا كيستيون هذا هو لا كيستيون واش الواحد واحد قال لنا طلق نيشان هذه هدى من تنغير قالت لك من طنجه باردون alors c'est je sais pas si c'est تنغير ولا طنجي mais comme elle écrit qu'un W je sais pas قالت لك طلق هاد المراه هذه elle est toujours باغا راجلها يعطيها كل شيء وهي عمرها ما تشكر واش سي نورمال ولا سي با نورمال بوعبيد من جديده تيقول عندي مشكل مع نسيبتي ماشي مع مرتي الوغ تا انا لي وحنا اش بغيت نديرو لك واحد الميساج تيقول انا تنقول لك خاصك تكون شويه تصبر مع مرتك سورتو الا كان عندك وليدات خاصك تهضر معاها باش تعرف واش هي بحال هكا ولا بيان سور تقول لنا بيان سور المراه خاصها تكون تكون كومون دي ريكونيسونت كومون كيلكان كي ريكونيسون تيشكر تيكون هذه زينب بنت فاس تقول لنا هادشي كومون دي لا ريكونيسونس صراحه ما فهمتش البروبليم اللي اعترف بالخير ميرسي سنه صراحه ما فهمتش البروبليم وي نقدروا ما نفهموش البروبليم من نقدروا على جينا نشوفوا الراجل اش تيتسنى من مرته بوتيتر جوست ان ريميرسيمون بوتيتر جوست تيشكروا ولا في عينيه تيبان في عينها يبان هذاك الشيء ديال الشكر راه سا سوفي ال وسولمون ال سي با حاول تفهم عقليتها وتناقش معها على هذا الشيء وتولوا الموضوع ويديدان هذه زهره اللي تقول لنا هذا الشيء دوطر ميساج من شيماء من قنيطره تقول وي من الاداب تقول ميرسي بور لو جيست زوينين ميرسي شيماء دوطر ميساج توجور في واتساب 06 11 28 13 00 زينب من تارودانت انا كيبان ليا تصبر عليها هذاك هو الحل اللي بان ليا وانا تنقول لكم سا ماريف انا ما تنصبرش باغ اكزومبل تقدر تعطي العجب لشي واحد وتيدير راسو بحال كان نورمال حنا هذاك اللي تيعطي راه ماشي تيتسنى ان ميرسي ولا تيتسنى يخلف لي لا ميم شوز لا مي جوست لا ريكونيسونس الواحد يحس ملي تعطيه شي حاجه يحس بك يقول لك فوالا ميرسي بوكو كنا ما كنتيش لا هادشي بزاف ماشي هادشي النفاق سي با دي مو غراتوي راه يفوك سو سوا دي مو ريسونتي ماشي نو نو بحال هذاك اللي بغيتي تدور معاه تيقول لك لا وتيجر لك الفلوس من يدك تيقول لك لا وتيجر وهي التروك هذاك اللي تبغي تدور معاه هذاك الكارديان ولا هذاك العساس ولا بغيف 06 11 28 13 00 واحد الميساج تيقول طلق وتهنى سمحوا لي راه سي با كوم سا سباس نعيمه من كازا كنقول هذا السيد يصبر معاها مراته على قبل وليداته ويفهم المشكل اللي كاين انا غادي نقول لك خويا ما تبقى تعطيها والو صافي بناقص باش تحس كو هذيك لا نورماليتي راه لي با نورمال هذيك الحاله اللي كانت فيها سيتي دو لوكس اي كو ماتنون صافي ماشي الواحد يقول بغيت نطلق منها راه عندك وليدات راه لو بلو بو دي ريميرسيمون دون فام بور ان ماري راه تعطيه لتسوفر وتعطيها للوليدات مي الا بغيتي الصراحه ما كالكو بار تفهم راسها ما تبقى تشري لها والو ما تبقى تشري لها والو حسنا من بوعرفه حاول تنقص المقداوات وشوف غدار الفيق ديالها دوطر ميساج ديما في واتساب 06 11 28 13 00 بدل سيستم سيستم كيف مكتوب سيستم تشكروا بعد عايشه هذه عايشه تقول خاصك تشكروا بعد راه ما تتشكروش هي راه ما عندهاش هذه القضيه ديال الشكار ما كاينش هذه كاين الشخار وي الشكار لا خويا الزواج ما فيش ميرسي اي جو سي با واش هادشي اللي تتعاودي ليا ولا تيعاود ليا خويا واش الراجل والمراه ما كانش ميرسي جو سي با هادشي راه واش ميرسي
ولا الله يرحم والديك ولا لا سمحوا لي كاين تكون مجوج دوزتوا الحرب هاي ما لك الملحه ولا لا صوص ولا شي حاجه قولي لي ميرسي حيت هذا هو الادب ماشي القضيه ديال انا مجوجه ما نقولش لي ميرسي انا كنت مجوجه شنو نخلي لي تواليت محلولين وندير حاجتي قدامه اشنو هذا سكوا تروك نكونوا دنيا هاني نعودوا بحال لي هولندي حنا ها نكونوا ترونكيل ما كانش ميرسي سي كاين ميرسي راه الميرسي سي با غراف صبر على وليدات معاك شعيب من المهيه جو سي با واش من بينا هذه ولا سي ان فروي مي سميتو المهيه 06 11 28 13 00 غادي نمشيو واحد القصه اخرى عندنا بزاف القصص اليوم خاصنا نتصنتوا ليهم الوغ سي دابري فو غادي ندير واحد السونداج اكسبريس واش كاين شي ميرسي واش اسكو دوا دير ميرسي في الزواج وي و نو قولوا لي وي و نو 06 11 28 13 00 غادي نبداو مع واحد لو بتي سونداج اكسبريس فيت في باش نعرفوا واش الناس عندهم النظر ديال هذاك السيد ولا هذيك السيده اللي قالت لنا ما كاينش شكر في المارياج وي و نو افيك فوتر وي سيمو قال لنا وي 06 11 28 13 00 وي laissez vos prénoms aussi alors اكثريه وي pour l'instant وي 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 وميما قالت لنا وي وي دونك كاين فوالا سي ترونكيل وي غزلان حسنا معرض نو ما كانش ميرسي نو ما كانش الباطا je sais pas ce que c'est que ça d'autres messages toujours sur WhatsApp oui il faut dire merci soit par mot soit autrement oui bien sûr avec des gestes comme ça merci اسماء من اوسلو تقول لك وي امال قالت لنا وي ميرسي اوسلو 06 11 28 13 00 ملي تكتبوا لي بالعربيه ما تنقراش العربيه عافاكم ديروا لي ولا نو نو هذه سميه من ستاد قالت لنا نو ما كانش الميرسي في عاد سميه من ستاد سي ترونكيل يا سميه نهار تزوج ما نقول لا ميرسي لا والو ما تبقاش تشوف في كاع حمزه قال لا تا هو حمزه ديريكت non c'est pas la peine de dire merci d'autres merci ce que je vous souhaite en tout cas c'est Abdelrahim من تارودان قال لك وي كاين voilà اكثر يد وي c'est tranquille je sais pas moi on n'est pas oui oui كاين كاين هبه alors je sais pas ce que c'est d'autres messages toujours sur WhatsApp 06 11 28 13 00 oui كاينه donc oui il faut après هاد المراه هادي قلتها لك الحل ديالك ماشي الطلاق ما تبقاش تجيب ليها حتى حاجه ما تماطي ليها حتى حاجه تقول لك اعطيني هذه تقول لها سيري لاتي فوالا بوتيت كو سا فا كري لا تونسيون غادي تقول لك علاش تبدلتي وغادي تفهمها ديك الساعه تقول لها انا شحال درت لك شحال جبت لك شحال فين ديتك وعمرك ما شفتي في ولا الا جينا نقبلوا شي حاجه راه ما راضياش بهذا الزواج الا جينا نشوفوا بعيد يمكن هاد المراه ما حاملاش هذا الراجل ولا عندها مشكل اخر اللي ما تصراتش ليها فهمتي خويا هادشي راه كاين راه المراه ما غاديش تقول لك كلشي مي يمكن كاينه شي حاجه بيناتكم اللي ما تصرتش ليها ولا درتي ليها شي حاجه ولا اسمح لي يا خويا الوغ 06 11 28 13 00 وي Amal de Odoslo, elle dit c'est important de dire merci. Oui, mais simplement pour être la dame, elle dit il y a quelque chose d'autre. Ou la tbedlat, ou la m'amra ma galt merci, ça c'est une chose. Mais elle a m'amra ma galt merci, ça veut dire qu'elle dit trabia di la fishkel. Ou elle a tbedlat ou ma bqatش تقول merci ولا ما بقاتش ترضى بهذاك الشيء اللي تجيب لها. عاد كاين واحد المشكل هادشي خاصك تعرف كيس كي سباس. نمشيو نشوفوا الضحى عندها 16 عام وهي ما فاهماش ملي تكون عندنا 16 عام تنكونوا نبغيو تتماراو مع صحاباتنا باسكو الضحى بنت مع صحاباتنا نبغيو نخرجوا معاهم نبغيو نهضروا معاهم نبغيو نشوفوهم نبغيو نديروا بزاف الحوايج ماشي القضيه ديال نخرج من الطريق ولا نمشي ندير علاقه مع شي واحد وندير صحايبي مع الموطور وهادو الكويبا ديال الشويكه وهداك الشيء لا الضحى ما بغاتش هادشي بغات جوست تعرف علاش هاد الحريه ما مخليناش ليها والديها ايكوتون ضحى سلام انا سميتي ضحى من كازا المهم انا دابا عندي 16 عام يعني باقا مراهقه باقا صغيره ولكن ما عندي مشاكل شويه مع الدار دابا انا من كنت صغيره كنا في واحد الحي اللي شعبي داكشي كنت موالفه كنخرج
يعني ولكن من وصلت وليت كنقرا في ديك السادس بحال هكاك، يعني درت 12 عام. بابا حبسني، مبقاش بحال مبقاش بغاني نخرج. وانا دابا يعني كنشوف صحاباتي كيخرجوا كيدوروا، تصاور كيصيفطوا يتصاور هادي، الا انا يعني كيشوف بزاف كلمات الا انا ما كيخلينيش نخرج. و من عندي خويا صغر مني ب3 سنين، انا كبر منه ب3 سنين، و وتا هو كيحكم فيه يعني عشي مكرداش، وهو عاطيه ديك الفرصه، عاجبو الحال، عاجبو يحكم فيها هو وولده، وانا راه محاملاش هادشي. كنكره هكا، كره شي وليت بالعكس انا وحده فيا الضحك وداك الشيء بزاف. ما كنمشي للمدرسه بحال كنكون مقجوج، ما كنمشي للمدرسه كنولي غير كنضحك وعزيزه على كل شيء. كنجي للدار كنتخنق كنتحبس، يعني كنفضل ديك الوقيته اللي كنمشي فيها المدرسه على انني نبقى في الدار. العطل ما كنحملش العطله. علاش كنبقى محبوسه غير في الدار؟ الا ما خرجناش ما نخرجش، ما نقدرش تنفوت العشبه ديال الباب. ومزيد نبدا من المصيبه ماشي غير داكشي، حتى من خويا اللي انا كبر منه ب3 سنين مخليه يحكم فيه، يعني ما حاملاش هادشي بحال هكا. كنتخنق كنمشي للمدرسه، الا كنقدر نسلت نخرج اش غندير؟ كنحس براسي مخنوقه، كنسلت شحال من مره وكنخرج وكنخاف لا نحصل الا حصلت مشكله اخرى. كنخرج كندور مع البنات واخا غير شويه، المهم وكنخرج وما مرتاحاش، قلبك كيضرب على 90 خارجه ومخنوقه. يعني هادشي اثر فيا بزاف، وليت كنتمنى غير امتى نكمل القرايه، امتى نشد داك الباك وبغا نتفزع في شي مدينه. يعني كيظنوا انهم لحبسوني غنبقى مزيان، بالعكس يطلقوا هكا وهكا. انا عارفه اش كندير، يعني انا حاسه براسي يعني وصلت لواحد انا كون بغيت ندير ضدهم كون نخرج من المدرسه ما نرجعش للدار، كون نمشي ندير شي حوايج ما يعيقوش بيا. ولكن لا، يعني انا عاطيهم واحد الاحترام، ما بغاش نخون الثقه اللي داير فيا بابا. واخا هو انا كاع حسبي كيثيق فيا، ولكن ما كيخلينيش نخرج. كيقول لي لا باقا صغيره بزاف د الحوايج، وانا بالعكس هذا هو اللاج اللي خصني نخرج وندور. ماشي كيقول لي حتى كبري حتى نكبر غتولي حوايج اخرى، غنتلهى في حوايج اخرى، يعني ما تبقاش يبان لك تخرج وتفوج. مي وهادشي اللي كيمزيد يمرضني هو ان خويا صغر مني وباغي يحكم فيا وباغي يحطيني، يعني نقدروا غير نسافروا كنحل معاه هو اكثر من بابا. يعني ما عرفتش، جيت تخنقت، ما بقيتش حامله راسي، ما بقيتش حامله هادشي. يعني صافي تخيل معايا العطله ما كنحملهاش. انا اكثر حاجه كنكرهها هي ديك العطله اللي كيعطيونا، يعني كنلقى راحتي في المدرسه كشر. وانا عندي امنيه وحده هي نشد داك الباك ونمشي نقرا في شي مدينه اخرى نبعد منهم. كرهتهم، كرهت غير بهادشي. بابا على الراس والعين، ولكن بهادشي هي اكثر حاجه كنكرهها. وما كتقولي شي حاجه بحال قلتي لي ما عرفت اش، ما كيعجبوش الحال. صافي انا ما كنقولش لهم، كنتخنق وما كنقول لهم والو، ما كنقولش حيت هما غيمشي بالهم بعيد، يقولوا علاش كتقلب، وما عارفينش بلي انا باغي غير نخرج وندورش انا معايا بحال البنات ونشوفش انا ونضحك. ولكن اش كنقول صافي، كنقول بغيت غير نشد داك الباك ونمشي شي مدينه نقرا. هاد الحبيس غير خرج عليهم، هما كيظنوا انهم لحبسوني غادي زعما غنخرج بنت مزيانه وهادي. وبالعكس انا عارفه اش كاين وعارفه الدنيا اش فيها وعارفه المزيانه صافي. هما اصلا كيسحبوا الدنيا ما عرفتش كي دايره من برا. بالعكس انا ما غاديش نمشي وغندير شي حاجه اللي خايبه، انا بغيت غير نخرج. ولكن ما كاينش اللي يفهمك، ما كاينش اللي يعطيك وقت ويقول لك بنتي عاودي ليا. المهم هادشي اللي كاين. وشكرا بزاف ويا ربي دوز اللوط. ميرسي اوديو، ميرسي هاد الاوديو. ضحى ميرسي بوكو خوتي. وشحال من وحده تتعيش هادشي، شحال من واحد تا هو عايش هادشي، لو مانك دو كونفيونس دو لا بار دو سي بارون. مي خصنا نفهمو شي حاجه، الوالدين عارفين اش كان برا، خايفين عليك. بحال قال نور سور واتساب، النمره فرنساويه اون بلوس، تيقول لك نور ولا جو سي با سين في ولا غارسون، تيقول لك خاصك تهضري معاهم وراه والديك خايفين عليك. ils ont peur pour toi. C'est la peur, c'est une chose. هاد لو مانك دو ليبرتي سي une autre chose. دابا بحال البنت تتقول انا بغيت ندير شي حاجه خاصني نديرها خونه على عائلتي، راه يقدر يكون مشكل كبير اكثر من هذاك الشيء.
تقدر تمشي تثيق في شي واحد باسكو جوستومون elle manque un petit peu d'expérience et tout ça راه ça arrive à beaucoup de monde donc après est-ce que c'est bon est-ce que c'est pas bon je sais pas حاولي تقربي من الوالد ديالك وتصاحبي معاه غادي يفهمك اختي هذه فاتي ممتازه وغادي نقول لك حاجه ضحى تيا اللي تتقولي ملي نشد الباك نمشي مدينه اخرى تيا ما خلاوك حتى تخرجي في هذه المدينه اللي فيها فيهم واش تيا صحابتي ملي غادي تشد الباك غادي يقول غادي يرضيو عليك يمشيو ويصيفطوك في بلاد اخرى ولا مدينه اخرى جامي د لا في هلا كان هذا قدره الكونفيونس في صغرك واش غادي يديروا لك كونفيونس ملي غادي تلحقي 18 عام وغادي يقولوا فوالا راه بنتنا راه كبرت راه بعقلها وهذاك الشيء لا وتيا كيفاش غادي تقنعيهم ملي غادي تقول لهم انا غادي نمشي نقرا في مدينه اخرى غادي يشوفوها بحال الطريقه اللي تتقول لنا دابا غادي نمشي نشد الحريه ديالي هيكم ما تشوفوا ويمكن تتيا كره مرافقه مع شي بنات اللي شويه في شكل سي بيت سا اوسي حكى راه الوالدين غادي يثيقوا في وري ليهم صحاباتك قاريات واعيات ترونكيل داخلين سوق رسوم وهذاك الشيء يمكن والديك غادي يثيقوا بك ما لا وريتي لهم شي سبيسيمان في شكل راه حتى هما ما غاديش يثيقوا ابتسام من ميسور تقول لخويا انا في بون هي تتعاود لنا واحد القصه اخوتي راه عرفتوا ملي تتعاود لنا القصه مكتوبه في البرنامج ما تنقدرش نقراهم حيت ما تنفهمهمش وراه قصه كلها هذيك كتبان لنا الا قدرتي ديرها باغ اوديو ولا تصيفطيها شي وقيته اخرى ميرسي خاصك تكسب الثقه ديال باباها malheureusement le message n'est pas signé صبري واحد لو ميساج تقول لك هذيك كريمه اللي تقول لك صبري راه حتى انا بحالك على عقل انتيا كتقراي اما انا لا مسكينه ميرسي كريمه والله يصبرك خويتي دوطخ ميساج توجور في واتساب 06 11 28 13 00 هاد البنت اللي حاكه مع باباها واخويا كنقول لك غير صبري حيت حسيت بك قال لك هذا لو ميساج مالوغوزمون il n'est pas signé d'autres messages toujours في واتساب راشد اللي تيقول لك حاولي تقربي ليهم بزاف باش يفهموك اخويتي ميرسي بوكو راشد خويا حمزه من العويطه العطاويه ماشي العويطه لا والديك خايفين عليك الله يسمح لينا من الوالدين قال لك حمزه من العطاويه دوطخ ميساج ديما في واتساب 06 11 28 13 00 غادي نمشيو للتارودان اشكي دوا غير صبري يا اختي هذا رضوان اللي تيقول لك هادشي راهم باغين غير مصلحتك وراه الوالدين خايفين عليك وحاولي تقربي لي بلي انت كبرتي وعارفه اشنو كديري سورتو الوالده ديالك هذا رضوان تيقول لك هادشي من رضوان خويا وبغيت نسولكم حيت راه الضحى قالت لنا شي حاجه مهمه خوها اللي عنده عامين قل منها تيحكم فيها عنده 14 عام ستادير كو في هاد العائله راه كاين بزاف العائلات اللي تيثيقوا في الدري حيت الدري عنده الحق الدري فاهم وكل شيء والبنت هي ديما مستعمره من خوتها كاين القضيه هذه في بزاف العائلات لو فخير لو بتي فخير واخا لو بتي فخير ما تي داصر على خواتاتو كبر منه وتي يضربهم وما مساكنات ما تيقدروش عليه تنقول هاد الخواتات هادو مساكنات راه يمكن بحال الضحى ملي كانت صغيره راه يمكن هزت هذاك لو بيبي وبدل بون 2 ans tu me diras on peut pas changer les couches à quelqu'un mais bon bref ouais à 4 ans peut-être كره تهلات فيه ولا جاب لي لو بيبرون وهذاك الشيء وفي الاخر تيعاير فيها عزيز من بجعه تيقول اش غادي نقول لك اختي صبري وحاولي تهضري مع باباك وفسري ليه انا ما كرهتش يكونوا شي والدين تيتصنتوا هاد جيمغي كو سيت ايميسيون تقدر تقول للوالدين شي حوايج اللي والديهم ما قادرينش يسمعوها من ولادهم سي لو غيف خويتي غير صبري وحاولي تقربي من والديك مي القضيه ديال الحريه ما سهلاش في بلادنا ما سهلاش في المجتمع ديالنا كيفاش البنت تتقول بابا خاصني الحريه غادي يقول لك ابني كثير عندك التليفون راح عندها التليفون بابا خاصنا شويه ديال الحريه اشنو الحريه تخرجي في الزناقي تخرجي في الزناقي سي با بوسيبل
الوالدين ما غاديش يقبلوا هذا الشيء. دونك ديري لهم بروغرام الا بغيتي الحريه بواحد لو بروغرام، سيري تشغلي في شي جمعيات راه حتى هذاك الشيء راه خريج ولا خرجه. دونك هذيك القضيه هذيك ديال الواحد خاصو كمان والديك راه ما بغاوكش تمشي بحال صحاباتك تمشي تضلي تدوري في المدينه عندك 16 عام وتضلي تدوري في المدينه يتحرشوا عليك الدراري، اعطيني النمره ديالك وهذاك الشيء. الحق الصراحه الضحى راه والديك عندهم شويه الحق يوم ميم طون هذيك الحريه يمكن مزيرينك بزاف، مي كون يطلقوك شويه وتصيبي فين تصيبي الحريه يمكن غادي ديري دي بيتيز. دونك هما يسو ديز بوتيتر فو مي لا سيغي ان بتي بو بلوس. لانجوستيس هي من خوك اللي تيدير راسو بطل معاك، سا سي با نورمال. سورتو كون سي لو سول غارسون دو لا فامي هادي مونيا اللي تقول لك هادشي بابا اللي غادي جالك غادي جالك اللي خايف عليك باردون. هادي مونيا. ميرسي مونيا. d'autres messages et on va taire le معك ابتسام وري ليهم صحاباتك فوالا. دونك خاصك وصحاباتك باش ولا صاحبتك باش يثيقوا فيك. ميرسي بوكو. زكي تيقول لك خلل في ليدوكاسيون ديال والديها، خاص الحوار مع لي بارون ديالها. ميرسي سي زكي. توجور في واتساب 06 11 28 13 00. هذه زينب من عقيليه ولا مرت العقيليه جو سي با اسكو سي كوم فيل مي تتحماق على البرنامج وشكرا بزاف زينب خويتي. دوطخ ميساج توجور في واتساب 06 11 22 13 00. عبدو من جديده رباط طلق من سحاب. رباط طلق من سحاب. رباط طلق من سحاب. رباط تلقى ما تسيب. Merci. Sana, heureusement que m'a fait la traduction parce que moi je connais pas ce proverbe indien. Allez, on va aller faire un petit tour du côté. غادي نمسحوا هاد الصفحه. عافاكم على بغيتوا لي ميساج ديالكم يتقراو راح غادي يطلعوا ليا بواحد الطريقه. راح خاصكم تسناو لا فان ديال القصه عاد بداو صيفطوا لي ديروهم اون بوز. كتبوا الميساج ديالكم ديروهم اون بوز وصيفطوا من القصه ملي تتكمل باش يطلعوا ليا لي ميساج ديالكم وغادي نبدا نقراهم او فور يا ميزور اللي تيجيونا. سينو ملي تيكونوا لتحت ما غاديش نقدر نقلب عليهم. راه انا 200 ميساج ديجا من الاول ديال البرنامج وتنشكركم فريمون شكرا بزاف. نمشيو نشوفوا سعاد. واش الراجل ملي تيكون متزوج واش تيوعى واش تيصبر واش تيقدر يكون ترونكيل؟ راه حيت نورمالمون لا كان متزوج يخاف من الله وعارف راسو بشا مع مرا اخرى راه الحاره بغيف تيقولوا لنا هادشي. الواحد ما خاصوش يخون مرته. هادي سميتها سعاد عندها مشكل. واحد الراجل مجوج ومصدعه واش خاصها دير؟ اون ليكوت. السلام عليكم خويا نور الدين. كنشكرك بزاف على هذا البرنامج الشيق اللي برنامج كيهضر على المشاكل ديال الناس. انا بغيت نعاود واحد المشكل ديالي. انا سعاد من الرباط، عندي 23 عام، كنقرا في الجامعه. مني كنت يعني من الصغر ديالي وانا كنهتم غير بقرايتي، يعني ما كنهتم حتى شي حاجه اخرى. ما عنديش لي زامي، حياتي ما فيها حتى شي حاجه من غير قرايتي. كنحاول نكون انني دائما بوحدي. واحد النهاريات حتى تعرفت على واحد الولد وليت كنبغيه بزاف ولات بيناتنا علاقه يعني المده ديال سنه. من بعد عرفت بانه في واحد النهار قالت لي واحد البنت بان هذاك السيد اللي كنهضر معاه هو متزوج، بلي شافته مع شي واحده اخرى. مني مشيت وواجهته بهاد الهضره قال لي لا هذيك ماشي مراتي، هذيك غير واحد البنت الخاله ديالي جات عندنا وغادي تمشي بحالاتها. متيقت هاد الهضره ديالو. من بعد واحد الشهر هي صوني عليا نفس النمره، قالت لي بلي انا مراته، بلي مزوجها بشي عام في نفس الوقت اللي كان كيهضر معايا انا فيه. انا ديك الساعه تحطمت النفسيه ديالي، يعني جربت ننتحر ومي قد يعني نزيت من الانتحار يعني بشكل عجيب انني قدرت نعيش ما متش. من بعد هدرت معها، فهمتني كلشي، شرحت لي. ملي واجهته بهاد الحقيقه قال لي بلي هم غير زواجهم في الوراق، يعني ماشي زواج حقيقي، بلي كيبغيني بزاف. قال لي صبري معايا بيد ما طلقتها وغادي نتزوج بك نتيا.
انا دمرت نفسيتي، ما بقيتش كنثيق فيه بمره، حيت الثقه اللي كنت كنثيق فيه كانت ثقه عمياء. من بعد ما بقيتش عارفه شنو ندير، وليت فيما كنمشي كنلقاه واقف ليا، يعني ما مخلينيش عايشه مرتاحه في حياتي. هو كيقول بلي هو كيبغيني بزاف، وباللي علاقته بها هي علاقه، يعني هو ندم حيت الزوج بها وما كيبغيهاش. انا ما بقيتش عارفه شنو ندير، واش نتيقو ولا ما نتيقوش. حياتي كلها دمرات، يعني ما بقيتش عارفه شنو ندير بسبب ما بقيتش مديها في قرايتي، يعني ما بقيتش مركزه فيها. يعني كان غيض عليا عام ولولا قدر الله انني في اخر لحظه وليت عاد بديت كنفكر، يعني بديت كنحاول انني نقرا شويه القران، كنحاول انني ندوز وقتي كامل غير في قرايه القران، يعني باش نقدر ننسى، باش نقدر نزيد القدام. مي ربي اللي مطالع بيا بانني مابقيتش قادره نخرج من الدار مره، وليت غير ساده عليا في واحد البيت، يعني منعزله على نفسي، معصبه على الدار، هما ما فاهمينش. كل شيء ولا لاحظ فيا بانني وليت معصبه بزاف. هادشي كامل او انا دابا مابقيتش عارفه شنو ندير. هو كل نهار يقول لي بانه كيعاود يصوني ليا، تيقول لي سمحي لي بانني انا كنت غير عارفك مريضه بالقلب وما قدرتش نقول لك بانني مزوج، غير سمحي لي. وانا ما قدرتش نسمح ليه. دابا كنحاول بانني ننساه، واخا هكاك ما قاداش، حيت كنقول لي انا ما نقدرش نبني ساعتي على ساعه واحده اخرى، يعني ما نقدرش نخليه يطلق مراته باش يتزوج بي انا. كنحاول اني نزيد القدام، مي الثقه ما بقاتش، يعني وليت منعزله على نفسي، ما بغا نهضر مع حتى شي حد، ما كنحاولش نبدا صفحه جديده في حياتي، غير كنبكي بوحدي، ما عرفتش اشنو ندير. كنتمنى ان مستمعين يعاونوني واخا سي غير سعاد. بالنصائح. وي ما غاديش يعاونوك باش يمشيو يقلبوا عليه ويهدموا ليه الفم. مي سمحي لي سعاد، القصه ديالك تتشبه بزاف الناس اللي باغين وما باغينش، اللي عارفين وما عارفينش، اسي اونتر دو شيز. القضيه ديال الواحد عارفاه هو مجوج كذاب وباقيه مربيه عليه الكبده وتتعاني تسوفر منه. اسمح لي ان مومون، ملي شي واحد تيقول لك انا كتبغي نقتل راسي، صافي دير كون الواحد اللي تيقتل راسو، راه انا ماشي غادي نقول لكم عدي الحل، مي خاصنا نقربوا ليه. مي الا ما خليتوش شي واحد يقرب ليه، راه تي خاصك تخلي عائلتك تقرب لك. حيت راه لا تحتي في هذاك الاكتئاب، هذاك لا ديبرسيون، هذيك لا ديبريم اللي تتفكرك لي زيدي نواغ وتقول راسك حسن. علاش تنبغيو؟ انا تنقول لكم شكون ما بغاش يموت في حياته؟ شكون شي نهار طرا لي شي حاجه وقال لنا كنا مت؟ الله يستر. تنقولها راه حيت باسكو ني لاش فاس لا دولور. ملي تيدورنا، ملي تنكونوا تنبغيو شي واحد وتيدورنا هذاك ليستوما ديالنا، حيت راه ماتنون لي سيانتيفيك لو ديز، راه عندنا واحد المخ في في الدواره ديالنا، فريمون في المعده راه كاين المخ، سي لي زانتيستان، لو فوا، ليستوما، تو سا سي يا سي نيرفو، دونك يا كاين واحد المخ هنا اللي تنحسوا به. الوغ الواحد ملي تيكون تيخمم بزاف تيدور المعده. C'est ce qui crée les ulcères, c'est ce qui crée les gastrites. On fait un dérèglement de notre alimentation, ما تنبقاوش ناكلوا، et donc الدات ديالنا تيتبدل وتدورنا كرشنا، تنساو هذيك الحاله تدورنا كرشنا، وهذيك الحاله اللي تدورنا نرجعوا نفكروا في هذاك الشيء، هذاك لو مال. دونك تاتيا خاصك تخرجي من هذا الشيء. بدلي نيمير التليفون، هذا الراجل راه مجوج الله يعاونو، تفلى عليك راه كان مجوج، انا دار هذا الشيء مع المراه مجوجه، يكون فاهم مع هذوك العيالات اللي تيمشيو مع الرجال مجوجين على ما كانوش طماعات، وراه تيديروا الحرام بحال هذاك الراجل على كانوا عارفين مجوجوا. هذه حاله اخرى هي الراجل ملي تيكون هو باغي حاجته، واش باغي فيك الخير؟ لا، باغي راسو الخير. وملي تيجي عندك باش تبغيه غادي يقول لك انا ما فاهمش معها، حنا في الطلاق، هي تنعس في جهه وانا تنعس في جهه اخرى، هي عندها بيت وانا عندي بيت. راه المراه الا قبلت هذاك الشيء راه عمرها غادي تكون سي توجور لا موفيز، هي الخايبه سعاد.
On remercie Nour qui habite à Avignon, qui nous écoute aussi. Elle écoute l'émission, elle la trouve super. Merci beaucoup Nour. شكرا بزاف خوتي. 06 11 28 13 00 محسن تيقول لك بعدي عليه وديها في قرايتك. وبصح عندك الزهر تقراي. كاين شي ناس راه تيحلموا بالقرايه، شحال من واحد شحال من وحده تتقول لك انا بغيت نقرا وما والديا ما خلونيش ولا الظروف. احسن حاجه بعدي عليه ونساي وعمري وقتك باش ما تبقاش في هذه الحاله هذه. فاتي منتزه. دوطخ ميساج ديما في واتساب 06 11 28 13 00. اختي صافي نساي غير كيكذب عليك وراه كذاب كبير وتيا قابله راه مجوج بعدي منه راه عنده مراته وراه بصح هو واش واحد مجوج عام وديجا دار علاقه مع اخرى راه جيمس دين هذا. مون فوازان شيري تيقول وي انا اللي قريتها بهذه الطريقه. lui l'a bien écrit. Lui il est fâché. واحد le message تيقول lui c'est un grand lâche. Il faut que tu l'oublies tout de suite. قال لك mon voisin. Et mon voisin il s'y connaît. Il a la moustache. On va aller voir d'autres. Je voulais dire un autre truc mais j'ai pas le droit, c'est secret défense. نساي راه غير تيكذب عليك. خاصك تنساي مي ملي تنقولوا نساي راه سي سامبل ا دير مي خاصك بيان سور الا بغيتي تنساي حيدي كل شيء اللي تيفكرك فيه. ستادير تليفون تصاور بيناتكم. ما تمشيش لبلايص فين تيكون. ديها في قرايتك. عرفتي هو شهر 8 دخل ديري شي حاجه للذات ديالك. سيري ضربيها بشي تحميمه ترونكيل. وسعاد غادي تخرج جديده دبليو ما بقى عندها لا علاقه مع حميده تخليه ترونكيل ويخليها ترونكيل. ما تبقى تتلاقى معاه ما دير التليفون معاه ما والو. حيدي هذيك التليفون العجب. فات ليكسبيريونس. حيدوا التليفون ديالكم كما كنتو على ما كنتوش خدامين به. طفيو التليفون نهار ولا يومين. ماشي طفيو وخليو في جيبكم. طفيو وخليو في شي بلاصه وبعدوا منه. سيروا سافروا وخليو التليفون. في الاول غادي تقولوا يمكن غادي يقدر يعيط ليا شي واحد يمكن غادي. والله جو فو جور كو لو تليفون بلوس لي ريزو سوسيو بلوس واتساب بلوس تو سا بلوس لي زابيل وهذاك الشيء سي كرونوفاج هو تياكل لكم الوقت. تياكل الوقت. وانا تنقولها براسي انا تنبرك مع الدراري صحابي التليفون ديالي تيكون في الساك ولا تيكون في الطوموبيله ما تنشدش التليفون. القضيه هذه حكيت انا من الاولين كنت تنشد التليفون وهذاك الشيء. واحد صاحبي قال لي حتى حنا باركين معاك وشد التليفون وسي فغي سي مال بولي تونيغ لو تليفون. حكيت هي تبقاي معلقه مع اخرين الوغ كنتي باركه مع الحباب ديالك هنا. سي واحد الله يعاونك داكشي غير طفليات ديري عقلك ونسى يد عبد الجليل من ازيلال. عرفتي راه كاين الناس راه باغيين فيك الخير. زكي من ورزازات وتشكر زكي لي تري بريزون اليوم. الا بغيتي تسمعي ليه راه هذاك غيدعي غيضيع لك غيضيع لك نو ما ديريش معاه ريلاسيون. و د فاصون غادي يخرج عليك راه غادي يخرج عليك. و د فاصون هو مديرك بحال شي حاجه خايبه. واش قولوا لي سمحوا لي واش هاد الكلمه ديال صاحبته كلمه محترمه بين صاحبته ماشي صاحبته ولا كان مجوج صاحبته بين صاحبته هذيك الكلمه ديال الراجل صاحبته هو مجوج والكلمه ديال خايبه اللي ديال البنت زنقه. واش كاين شي فرق؟ تجيكم عاديه نتوما. الا كان جاتكم عاديه ما تتامنوش بالله. وانا جو با vous faire la morale sur la religion, je suis le premier à la refuser. mais القضيه ما كايناش. الا كنت نحترم مرتي ما نديرش العلاقه مع شي واحد اخرى ولا شد واخا تكون ميس موند. الا كانت ميس موند وما صبرتش نمشي نقول مرتي مدام ما بقيتش قادر عليك راه عادي نوتر اوكازيون. تمشي تطلقها ترونكيلمون يكون عندك الاولاد ولا داك الشيء تو اسوم لي كونسيكونس. مي ماشي الطريقه ديال ديرها صاحبتك راه تضر المراه. فاطمه زهره من فاس تقول لك نساي اختي احسن لك. بغيت هذا بغي بيت بحيث غيكونوا غير المشاكل وتي عارفه مجوج راه تي ما مزياناش. دوطخ ميساج توجور في واتساب ناري امال قالت لنا كل شيء كيعمرض بتخمام صافي تنساي تبقى بصحتها. سعاد غاد تكون احسن منه
راه تديها في صحتها وتهلا في راسها ويشوفها نجاح في حياتها. سعاد دونك فوالا ميرسي امال. شكرا بزاف راح يقرا هذا الميساج هذه. دوطخ ميساج توجور في واتساب. ابتسام من كيجوني فرص ديال الزواج وما كنبغيش نتزوج. اللي جاني كنقول ليه لا ما بغيتش ولكن انا فيا الخوف ديال الزواج، الخوف ديال الناس، وليت المهم مريضه. وفي الاول ملي مرضت كيهضروا فيا الناس، شي كيقول لك انت مجنونه، شي كيقول لك انت كتاكلي في الطواليت، شي كيقول لك بزاف د الهضره، شي كيقول لك ساكنك الجنون، شي كيقول لك انت مجوجينك الجنون. المهم بزاف عانيت بزاف. المهم عانيت من كلام الناس وعانيت بزاف. تموني الدار في الاول ما تيقونيش واش انا مريضه، كيقول لك ما كديري الوالد بالخصوص الوالد قال لي كديري واقيلا غير بالعنيك. قلت له لا انا مريضه ما كنقدرش. المهم واحد الحاله، ولكن دوك الحمد لله وليت بخير الحمد لله. ديك الساعه ما كنقدرش نخرج، كنتخنق، كنمشي نخرج الزنقه كتجيني الخنقه، كنبغي نرجع للدار. وعافاك نور الدين كرام دوز لي هذا الاوديو ديالي. الله يخلي لك الوالده ديالك، الله يخلي لك معز عندك، الله يرحم لك الوالدين. دوز يدعوا معايا كاع اللي سمعني يدعى معايا. هاد المره صراحه ضيعتني في حياتي انا. المهم دابا انا بغيت كنطلب الله غنتشافى، وانا ماشي شي وحده ما غاديش نشكر لك راسي. انا بغيت الحلال، ما بغيتش نمشي للشعواده، ما بغيتش نمشي بزاف د الحوايج. انا بغيت زعما ان شاء الله بغيت نبرا وندير انا الاسره ديالي ونولد وليداتي ونعيش انا بحالي بحال الناس عاديه، ما نكون لا مريضه نفسانيا لا والو. انا دابا مشيت للطبيب، واخا انا يقول لي الطبيب شربي ما عرفتهاش، انا بغيت غير نبرا متبعه مع واحد الطبيب الله يجازيه بخير. دابا الحمد لله وليت دابا شويه بخير. المهم ملي كنتبع معاه، ولكن انا مع دابا ما عنديش ماديا والفلوس ما عنديش وبعيده وداك الشيء. المهم كيجيني صعيب الدواء نشريه وصعيب عليا الطبيب وداك الشيء، ولكن كنحاول. كنشكر واحد الاخ ديالي الله يجازيه بخير، مسكين هو اللي مساعدني بزاف ماديا ومعنويا. والله ما عرفتش كيفاش غنقول لك الخير ديالو باش غنردو ليه. وكنتمنى اللي سمعت الاوديو يدعى معايا. هذا الشيء اللي غنقول. والله اللي كيدير هاد الشعوذه اللي ياخذ فيه الحق. هذا الشيء اللي غنقول. الله يرحم لك الوالدين دوز هاد الاوديو، الله يحفظك. ميرسي غزلان والله يصبرك. عافاكم بغيت نسولكم واحد السؤال عادي بوغ كالكان مي بوغ بحالي اللي ما تنفهمش في هذا الشيء. كيفاش غادي نقدروا نعرفوا واش غزلان هاد الحاله اللي عندها واش مسحوره ولا لا؟ على مشيتي عند واحد هذوك الشعوذه وهذاك الشيء غادي يقول لك انت راه فيك شي حاجه، شي شوافه غادي تقول لك انت فيك شي حاجه. كومون كيفاش غادي يعرف كو فيها شي حاجه؟ سي بيزار. وبهذه الطريقه هذه تنعودوا ميم نقدروا حنا نديروها لراسنا. ستادير كو هذيك المراه ملي جات عندها قربت لها في هذاك العرس وقالت لك انا ما غاديش نخليها فيك، واش دارت لها شي حاجه ولا ما دارت؟ ولا هي غزلان دارتها لراسها؟ ستادير qu'elle s'est mise dans une situation psychologique telle qu'elle s'est retrouvée à croire que تتحس براسها مسكونه ولا شي جن ولا داروا لها شي ماجينوار ولا داك الشيء، alors que juste راه مخها تعقدت في لو كاركتير ديالها، في النفس ديالها، وعادت بحال هاد الحاله. On va lire vos messages اللي خليتوا لنا. Merci les amis de participer au jeu ديال entre nous. Vous écoutez une histoire et vous répondez par message في واتساب 06 11 28 13 00. الله يشافيك اختي ويفرج عليك. هذه حسنه من بني ملال. دونك الناس راه تيدعوا معاك سي بون شوز باسكو سي سكيل فولي. صبيحه تتقول لك نو دير رقيه شرعيه البان يبان ليها على دارت غادي يبان ليها. دوطخ ميساج توجور في واتساب 06 11 28 13 00. نويله من سلا حتى انا تيجيني هاد السؤال الراسي ما كنفهمش. 06 11 28 13 00 c'est notre numéro si vous voulez participer de façon active en écrivant. وتنقول للناس باغ اكزومبل كاين شي ميساجات مكتوبين بالعربيه وتنقول لكم سمحوا لي ما تعلمتش القرايه بالعربيه، ما تعرفش نقرا العربيه، سمحوا لي جوج تعرف نقرا كلمه هي الله، وهذا الميساج هذا راه فيه الله. دونك مي جو سوي ديزولي الناس اللي تيصيفطوا لي لي ميساج. سيام من ازمور ربي معاك اختي.
دوطخ ميساج توجور في واتساب 06 11 28 13 00 ودوزنا كان نهار الجمعه يمكن غادي تشافى ان شاء الله. الله يشافيك اختي دير الرقيه. دوطخ ميساج ايوب من سراغنا الله يشافيك. دوطخ ميساج في واتساب الحق غادي تقول راه خوها الله يخليك خوك فريمون عادل من فاس الله يخوض الحق في هذه المراه هذه. دوطخ ميساج في واتساب الله يشافيك اختي. قال لك عمر laissez votre ville aussi parce qu'il doit y avoir beaucoup d'homards. D'autres messages. Alors, j'ai vu un truc avec passé, ma passé. Alors, إيمان من أكادير تقول أنا عندي واحد صاحبتي تاهي دازت من هذا الشيء لو ميم بروبليم مي افيك مع الوالدين اللي داووها والصلاة الحمد لله ولات بخير. مهم الله يشافيك اختي وحاولي تديري رقيه. قالت لك ايمان من اكادير راح يكره صاحبتها حتى هي دازت من هذا الشيء. Oui, n'hésitez pas hein, si vous avez des problèmes de ce genre, allez consulter ou un médecin شي طبيب نفساني ولا شي فقيه باش ديروا رقيه شرعيه. الله يعاونك اختي انت باينه عليك بنت الناس. الله يشافيك. الله يفليه صاحير اختي غزلان. انا ايام من طنجه عندي 12 عام. فوالا راه كيفاش غادي نجاوبك؟ قلت عافاك جاوبني احنا قرينا الميساج ديالك. محمد من ورزازات الله يشافيك اختي. فوالا هي كنتي بغيتي الناس يدعوا معاك راه عندك 150 ميساج 152 ميساج 153 ميساج ديال الدعوه ديال الناس اللي تيدعيو معاك. دوطخ ميساج معكم سيمون من طنطن. ما تديش على داك الشيء ديال الشعوذه. خلي ايمانك بالله كبير وما تخافيش. وخلي دائما معاك القران وما تخافيش. ياك سا فري moi j'ai toujours le Coran ouvert à la maison même si je ne sais pas le lire il est toujours ouvert. 06 11 28 13 00. جميله من مجات ولا جو سي با سي فين مجات فين مجات اختي الله يشافيك. شكرا بزاف لي زامي. غادي نمشيو نشوفوا فاطمه زهراء هي صافي هي elle ne fait plus confiance aux hommes. ما بقاتش تثق في الرجاله. علاش؟ غادي تعاود علينا دابا. on va écouter فاطمه زهراء. سلام خويا كرم لاباس عليك. وانا فاطمه زهراء من قنيطره عندي 19 عام. وانا بغيت نعاود لكم القصه ديالي واخا مقارنه مع القصص الاخرين القصه ديالي كتعتبر تافهه. ولكن بالنسبه لي انا راه ماشي تافهه والله حيت المهم انا المشكل اللي عندي ما كنتيقش في الاولاد. واخا الولد يقول لي اللي قال ما كنتيقش عندي واحد الاحساس كيقول لي بلا راه غير كيكذب. واخا يكون هذا الولد ناوي المعقول ولا شي حاجه الاحساس ديالي كيقول بلا راه غير كيكذب. شحال من واحد دابا كنتعرف عليك يقول لي راه بغيت نتزوج بك بغيت نجي لداركم عطاني العنوان ديال داركم نجي ما نقدرش نعطيه العنوان صحيح نقدر نعطيه ولكن نعطيه شي عنوان غلط. نقول انا عطيته العنوان ديال دارنا بصح وجي شي نهار يبقى يدق عليا وبقى يقول لي خرجي عندي ولا شي نهار يجي سكران ولا شي حاجه وبقى يغوت قدام الدار ما كنتيقش. حاجه اللي معقداني ما كنتيقش وخطره في الاولاد. واخا انا شي ولد كيعجبني كنقول صافي نكمل ما غير يقول لي غير شي كلمه كتعجبيني ولا بغيت نتزوج بيك ولا بغيت ندير انا وياك وليدات ولا شي حاجه كيجيب لي بلا لا كنبقى نقول لا دا غير كيكذب ما يمكنش. علاش هذه كانت مصاحبه مع هذاك وما كملاتش معاه؟ علاش هذه كانت كتبغي هذاك وما كملتش معاه؟ كيبقاو تحل في افكار بلا الولاد كاملين فيهم غير الكذوب. حتى دابا انا عندي 19 عام زعما بغيت نتزوج بشي واحد يكون كيبغيني وكنبغيه ولكن ما عرفتش هذا المشكل معقدني تقريبا. كنبقى نقول لا حتى انا خصني نبغي شي واحد ويبغيني ولكن ملي باش الفرصه باش نفتح لشي واحد باش يولي مهتم بيا وداك الشيء ما كنتيقش. يقول لي نتلاقى ونقول ها انا مشيت تلاقيت بيه باش دار لي شي حاجه ولا هي الثقه مزيانه ولكن خص بنادم شويه يثق شويه ما يثقش. ولكن انا ما كنتيقش نهائيا في الولاد واخا يطير يقول لي كنبغيك كنحماق عليك تعجبيني بغيت نتزوج بيك ولا شي حاجه اخر حاجه نقدر ما كنتيقش. المشكل اللي معقدني ما كنتيقش. كنبغي زعما نفتح قلبي انا ونبغي شي واحد ومن بعد نتزوج به ولا شي حاجه ولكن اي واحد كنفتح معاه قلبي زعما وكنقول صافي غنولي نبغيه ولكن يقول لي غير شي كلمه بسيطه ما نتاش نقول لا هذا يمكن غير كيكذب. يقول لي غادي نمشي ندير شي حاجه نقول لا دابا انا مشيت نتلاقى مع شي بنت. فهمت واش هذا المشكل عادي
ولا تبغي بلا ما ولا تطرفي. بصح مسكين نيت. عافاكم بغيتكم تنصحوني وعافاكم دوز لي الاوديو. واخر حاجه انا كيعجبني برنامج بزاف خصوصا الحكايات اللي كتعاود نتا نهار الجمعه. وما عندك تقتحم وعافاكم دوز لي الاوديو. انا بغيت غير نعرف واش هاد المشكل انا عارفه مشكل حيت بدا خصو يبقى يفتح المجال لواحد اخر باش يتقرب منه وداك الشيء، ولكن ما عرفتش والله ما عرفت. حس انا باغا نفتح قلبي ونولي شي واحد يبغيني وداك الشيء، ولكن ما كنتيقش. المشكل ما كنتيقش، كنقول بحال اللي كنخاف نتقولب، كنقول هذاك شي واحد نفتح عليه قلبي وداك الشيء وتا انا يوقع لي كيما هادو اللي كيوقع عليهم، هادي اللي كتخلى على هادي اللي كيدير لها شي حاجه. عافاك مدوز ليها الاوديو عافاك. يلا باي باي. ميرسي فاطمه زهرا. شي ما قالت لك النيت راه ما فيهم ثقه. حليتي واحد لو ديبا intéressant ou pas. De toute façon, on est deux équipes. Hein. C'est le Barça contre le Real, c'est le PSG contre Marseille, ou là c'est le Raja contre le Wydad. C'est toujours les affrontements des deux couleurs, des deux جوج فرقات. الراجل contre المرأة. واش فيه الثقة ولا ما فيش الثقة؟ تا واحد ما غادي يقدر يجاوبك في القضية هذه. وعندك 19 عام. C'est-à-dire que تيا الا بغيتي ديجا ديري علاقه عندك 19 عام، صافي كو تي ديجا بريت طيحي في شي مشكل اللي غادي تعيني فيه و تو با سوفرير. ملي حليتي قلبك ديجا 19 عام صافي دير كو ما عندك ما ديري كنت تفكري في هادشي. جو ميكسبليك. القضيه ديال الواحد اللي تيبغي الوغ كو باقي في قرايته، واش شي واحد اللي تيقول انا غادي ندير علاقه مع شي واحد، شي وحده باغا دير علاقه مع شي واحد، واش هادي في راسها باغا تقرا؟ لا، باغا تفلا، باغا شي واحد يبغيها. حميده بغات حميده يجي ليها المدرسه، واش نهار غادي ترى لي شي حاجه؟ ولا هو تا هو هلا كان باقي في القرن les mêmes générations, 1 ou 2 ans de plus. القضيه ديال الواحد الراجل ملي تيكون عنده 21 عام ولا 22 صحابتي هو غادي صحابتي بولي فيرجيني صاي سي فيني، ولا روميو وجولييت غادي يتلاقاو غادي بحال في شي وقت. صفر 6 11 28 13 00. راه ديجا الا سولتي هذا السؤال هذا راه ديجا tu es dans la merde. On va aller voir un petit peu vos messages اللي خليتوا لنا في واتساب 06 11 28 13 00. الناس ملي تيكون عندها 16 عام تيفكر في البيرمي، تيفكر في البكالوريا، تيفكر في قرايته، تيفكر يسافر يمشي يشوف العالم. انا بغيتيش واحد يبغيني، كلشي كذاب. سيدي شوفي لا فيغيتي. مصطفى من طنطان، ماشي كلشي يا اختي. faut pas généraliser. ما مزيانش كاينين الدراري الثقه، وي كاينين الدراري الثقه، كاينين اكثريه كاينين الدراري الثقه، مي فوالا ملي تكون عندك 19 عام راه يمكن غادي يكذب عليك باش يديك لشي بلاصه، وغادي ما غاداش ترضى بالكذبه، ولا هلا مشى وما مشاش. بون بريف اختي ماشي كلشي كذاب. الناس حجر وطوب، وانتي توجور في واتساب باقيه صغيره ديها في قرايتك وفي المستقبل ديالك. هذه لميا من سلا. ميرسي لميا بور سو كونساي بريسيو. شكرا لميا. دوطخ ميساج ديما في واتساب 06 11 28 13 00. هذه هبيله قال لك الميساج. لا لا لا. Elle pose les questions que se posent beaucoup de jeunes filles à son âge. Malheureusement parce que voilà, elles sont un petit peu perdues et peut-être parce qu'elles se font avoir plus que les autres qui bon en ont déjà vu des vertes et des pas mûres. D'autres messages ديما في واتساب غادي نشوفوا. رويدة من حسيمة. رويدة زوينة، سمية زوينة. رويدة هي لاغو سي سا. رويدة كات كات راكي باق بحالي والله اختي. D'autres messages ديما في واتساب 06 11 28 13 00. On va écouter d'autres, on va essayer de lire d'autres messages. احسن حاجة ديها في قرايتك قالت لك مالكة. D'autres messages. S'il vous plaît, arrêtez d'appeler parce que c'est vraiment pas possible. Vous n'arrêtez pas d'appeler. Il ne faut pas appeler ce numéro. S'il vous plaît, arrêtez parce que là, j'essaye de le lire depuis avant, j'arrive pas. صراحة هذه كاينة أختي، مي ماشي كل شيء.
توجور في واتساب ماشي كل شيء. الثقه ما كايناش في كل شيء، ولكن ملي ما دايراش الثقه في الاولاد انت قلتي ما كتثقيش فيهم، ولكن توجور في واتساب، ولكن انت تتقولي لك زوينه المهم انا ايه من طنجه. عليه دوطخ ميساج توجور في واتساب 06 11 انا فاتي من تادله برافو ما تثقش ما خاصهاش تثق. D'autres messages. Oui, c'est le fait d'être un petit peu peureux. الواحد ملي تيخاف شويه وتتحفظ على راسه شويه حسن. وصراحه فاطمه زهره ملي تتسولينا هاد السؤال هذه حكرتيها تشوفي صحاباتك عندهم العلاقات ويمكن غيرتي منهم وما كرهتيش تتيا تكوني بحال صحاباتك، تكون عندك شي علاقه وهذاك الشيء، وفي الاخر ملي تشوفي صحاباتك مريم ولا هدى تيبكيو خلاني مشى عليا ولا دار ليا ولا قال لي هادشي ولا شفتو مع واحده اخرى، تتقولي الحمد لله ما عنديش علاقه. ملي تشوفهم زوينين وتتقول لك انا غادي نمشي مع حميده راه تتسناني مع الطوموبيل شرا كات جديده وغادي نمشي معاها، تتقولي سي دوماج تكون كانت انا عندي حميده ديالي كون مشيت معاها. مي ماشي كلشي بحال لي فالور سي با كو سا، سي ليكول، c'est prendre soin de faire du sport, faire des activités culturelles. واحد يتعلم الغناء، يتعلم الرسم، يتعلم la poésie، يتعلم même faire du théâtre وهذاك الشيء. Vous avez pas remarqué ما جاتكمش هاد القضيه هادي ديال البرنامج هذا ça tourne souvent autour de l'amour et du sexe. C'est bizarre hein. ملي ما تكونش مسحوره باغا تتزوج، ملي بغات مزوجه راجلها تيخونها، ملي ما تيخونهاش مشى عليها، ملي مشى عليها والراجل المراه تدي ليه الفلوس، المراه ما بقاتش بغاتو مشات بيه وليداتو. بريف ça tourne toujours autour de rapports de personnes. c'est-à-dire que قلال لي ميساج تيجيونا تتقول لك شي بنت انا عندي واحد الموهبه جاونا يا با دو وا با سمونتير، جاونا دي جون في اللي باغيين اكتريات باغيين يديروا اكتور او اكتريس، باغيين يديروا لا كوميدي، باغيين يديروا شي حاجه. مي سي بيزار حتى واحد ما تيجي تيقول لك انا بغيت نشتغل في شي جمعيه نمشي نعاون الناس اللي مرض بالسرطان ولا مرض بالسيده، انا باغي نمشي نخدم مع دوك الجمعيات اللي تيعاونوا المغاربه اللي ساكنين في جبوله اللي تيموتوا بالبرد في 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 في, في وقت الشتاء وتيموتوا بالصهد في وقت الصهد اللي حتى واحد ما تتفكر فيهم. دابا حنا باركين حتى واحد ما تتفكر في هذوك الناس اللي ساكنين في هذوك المنطقات اللي بعاد حيت تيموتوا حتى هما بالصهد راه ما عندهم. بريف هادشي كله c'est bizarre, c'est drôle. Je veux pas vous changer, hein. C'est pas moi le plus important. Alors c'est ce que vous ressentez vous في هذا البرنامج. عبد الغفور من زاكورا، انت ما عرفت اش نقول لك اختي وما نقول والو. عبد الغفور ما قال والو. C'est des messages comme ça. تيصيفطهم لك ils paraissent pleins mais ils sont vides. Et puis نشوفوا حفيده مسكينه عندها واحد الاخ جوجو. alors ملي تنجوجو شي واحد، ملي شي واحد تيتزوج تيعود زوين، تيعود تيرتاض كاين القضيه. ملي تيمشي تيتزوج تيتبدل مع خواتاتو، اكثر تيتبدل مع خواتاتو. علاش؟ راح المراه عندها واحد الدور تتربيه شويه، تتقربوا لخواتاتو. كاينه القضيه هذه. تيجي عندك خوك الوغ كو خوك كان صعيب، ملي تزوج مع ميلوده عاد ريف، عاد حنين، عاد تيطلع فينا، عاد تيخرجنا. راح حنا مشاركين مع مرتو ومرتو حنا عزيزه عليها وهي عزيزه علينا، اي دونك تتخدموا شويه في لو سوار. بحافظه سي با هذا الفيلم، هذا فيلم اخر نسطوا الحافظه. السلام عليكم خويا نور الدين. سلام خويتي، معك حفيظه من اكادير. شكرا على هذا البرنامج، تبارك الله عليك خويا. بغيت نعاود للمستمعين الكرام وليك واحد المشكل اللي يقدر يعني يعطيني شي حلول ولا شي حاجه، راه محتاجه بزاف، يعني مشكل كبير بالنسبه لي وبالنسبه لعائلتي. المهم واحد خويا مشينا نخطبوا ليه، واحد البنت كان كيهضر معاه شي 4 سنين تقريبا، كان كيهضر معاه، حنا شلوح وهما عرب هكا. وملي مشينا نخطبوا يعني بابا في الاول ما كانش موافق، يعني قال لنا لا راه ديك المنطقه يعني كنسمعوا عليها ما مزياناش هكا. ومن بعد قنعناه انا وماموه وخواتاتي هكا، قلنا ليه لا راه خصك تمشي، يعني راه القرار ديال الزواج راه ديالو هكا.
وصافي هي هذيك جا خويا ودانا مشينا عندهم تعشينا عندهم ديك الليله، يعني استقبلونا بقينا كنضحكوا ودرنا معاهم، يعني بينا عليهم، يعني ملي شفناهم يعني قلنا راه الناس مزيانين، وحنا عمرنا النيه ديالنا ومشينا، خصوصا ماما كانت فرحانه بزاف ومشينا، ويعني شفناهم قلنا الناس مزيانين، يعني تهلاو فينا واستقبلونا احسن استقبال، يعني قلنا هاد الناس ما عندنا ما نقولوا فيهم. مزيانين. هي هذيك مشينا للدار ديك الليله في الصباح مع 5 ديال الصباح، ناض خويا جا لينا انا وامي وخواتاتي هكا، قال لنا واش نعستو؟ قلنا ليه وانت علاش ما نعستيش؟ قال لنا واش ما عرفتوش واش درتو؟ قلنا ليه لا ما عرفنا والو، ياك لاباس؟ قال لنا لا راه هكا، راه هذيك البنت خفات ملي جينا عندكم، ملي جينا عندهم، وهذوك وماماها وباباها مقلقين دايرين هكا. قلنا ليه علاش ياك لاباس مالهم؟ قال لنا لا راه يعني نتوما، قالت لي بلي نتوما متكبرين دايرين هكا مزيانين، باين على خواتاتكم ماماك ما بغاونيش هكا، يعني عمرات ليه راسو ديك الليله كامله، وكتصيفط ليه في الميساج وكتهضر معاه كتعمر ليه في راسو. قلنا ليه لا راه ما يمكنش، وقالت ليه ماما يلا نمشيو عندهم دابا، يعني نمشيو عندهم دابا نهضروا معاهم نشوف اش كاين، يعني نتفاهموا معاهم. وحتى انا يعني قلت ليه ماشي مشكل، يعني داكشي كيوقع، يعني سوء تفاهم، يعني نتفاهموا، ماشي مهم نتفاهموا مع الديبار. صافي هي هذيك وقال لنا غنديكم، صافي من بعد ما داناش، جابنا للدار هكا. هي هذيك جلسنا تغدينا وسول بابا على الناس، وبابا يعني كان مقلق شويه، يعني ملي جا قال لنا غير انا وماما، قال لنا بلي ما كانش مرتاح ملي كان مع دوك الناس، ما عرفتش علاش، المهم قال لنا بلي حاس شي حاجه، يعني شي حاجه خايبه غتوقع قبل ما يوقع داك المشكل. صافي هي هذيك تغدينا هكا، وجا داك خويا قال لبابا ياك عجبوك هذوك الناس كي جاوك؟ قال ليه بابا المهم ما بيهمش هكا. وصافي هو ياخذ صداع هكا يعني، وبقى كيهضر كيقول لنا كديروا المشاكل دايرين هكا. وهذاك خويا يعني ما كانش كاك الجام، يعني واخا كان كيعرف 4 سنين، هذيك المده كامله ما كانش يعني مرضي الوالدين واحد الدرجه خويا ما تصورش شحال مرضي الوالدين، يعني كان اكثر واحد فينا كيدير الخاطر والديه، يعني واحسن واحد فينا، يعني ما كانش هكاك غير داك النهار ما عرفتش، استغفر الله، ما عرفتش دارت ليه شي حاجه، استغفر الله، الله اللي عالم بالغيب، ما عرفتش دارت ليه شي حاجه ولا ما عرفت، ولا غير عمرات ليه راسو ما عرفتش. وهذه عمد باش وقع داك الشيء في العيد ديال رمضان ملي داز فاش مشينا، وما جا حتى في العيد الكبير اللي فات، وحتى في شي عيد وكيتصل مره في شهرين ولا اكثر. وماما مسكينه والله راه معذبه بزاف، وكت يعني كتفقس بزاف، وكلنا حيت يعني كان احسن واحد فينا فهمتي يعني، ما نقدرش نشرح لك داك الاحساس. وصافي من بعد يعني المهم بقينا كهكا، وفين ما كنهضروا معاه مشات عنده ماما ديك سميتو هي وواحد خويا اخر، قال لي ما تبقيش تجي عندي هكا للدار، وعندك تجي عندي للدار، راه هذوك الناس عطاوني بنتهم وقالوا تهلاو في عندك تصيبها شي حاجه ولا سميتو. قالت لي هي كان اللي ربيتك يعني وكبرتك، يعني كيفاش غندير شي حاجه خايبه ليك؟ المهم قال لي لا راه درتي ليا فعلتي ليا هكا، يعني تصور معايا كيفاش غتقدر ولا يعني ولا الاب، يعني الام ولا الاب يديروا شي حاجه لولدهم اللي رباو وفريمون. راه اكثر واحد قاري فينا يعني تعذبات عليه ماما بزاف، حيت بابا كان في برا ديك الساعات، تعذبات عليه، اي فلوس كانوا عندها كانت كتعطيهم ليه، يعني اي حاجه دارت اي حاجه على قبلو حتى قرا ودار دارو وطوموبيلتو وكل شيء، وهما داوه بدم بارد. وحنا دابا والله ما عرفناش اش غنديروا، ما عرفتش يعني واش نمشيو عندهم نتفاهموا، ما عرفتش اش غنقولوا، ما عرفت والله، يعني مشوشه بزاف، وحتى هما مسكينه كتعذبوا بزاف. سورتو انا عندنا واحد خويا مريض اخر يعني ما حيتها لهاد الجهه ما حيتها لهاد الجهه، يعني ما عرفناش دابا اش غنديروا، بغينا نديروا اي حاجه، يعني نمشيو بغينا نتفاهموا معاهم، يعني نديروا اي حاجه. حنا ما بغيناش يطلقها ولا يوقع شي مشكل بيناتهم، ولكن بغينا يعني يسول فينا، يسول في والديه، يجي عندنا على الاقل في العيد ومره يعني في سميتو. ولكن هو الله يهديه قال لك لا هكا وما كانش هكاك، يعني قال لي نتوما دابا كتبانوا لي بحال شي ضاين شي حيوانات، شي فهمتي يعني شي حيوانات، شي نحل، شي حاجه صغيره كتبان لي يعني
ما بقيتوش كتهموني هكا يعني وسي فريمون يعني والله راه كنتعذبوا بزاف على هذا الشيء وكنتمنى عافاك تعرض الفيديو ديالي حيت بغيت نسمع الاراء ديال المستمعين وبغيتهم ينصحوني باش بغيت نديرو شي حاجه باش نحاولوا نتفاهموا معاهم ونصلحوا الامور. عافاكم وشكرا. ميرسي حفيده خويتي والله يصبركم والله يصبرك والديك. ماماك ديالك راه محذبه بزاف. هادي قال لك واحد الميساج بغاتو بوحدها بغاتو بوحدو. دوطخ ميساج ديما في واتساب 06 11 28 13 00. راه دابا بتبدا تعمر ليه راسو حيت دابا شافت المعقول بات تبعدوا عليكم. هذه النسمه من اكادير اللي قالت لنا هادشي ديما في واتساب 06 11 28 13 00. رضوان تيقول لنا كان يتبع كلام والديه وهذوك الناس باينه فيهم ما مزيانينش. نودي رضوان توجور في واتساب 06 11 28 13 00. وحشومه عليه يدير هكاك الماما كنتي خود صبري ماماك انتي تقدي تصبري ماماك وغيكونوا غير سحروا ليه. بوتيتر انا حيت راه هو دابا تيقول لهم راه نتوما اللي تقدروا تسحروا ليها. داروا تو سي لو ريترو سحور. c'est-à-dire que هو قالوا لي راه ساحرين باغيين يسحروا لك ولا باغيين يسحروا ليها. alors que هي يمكن هما اللي مديرين. سي بيزار لا ماجي نوار. سحور سا توت لي سوس شنو 06 11 28 13 00. دوطخ ميساج فيصل من شاون مانيفيك ريجيون. هذيك حمقى خاصو يطلقها. وي مي خويا فيصل واش كيفاش غادي يطلقها؟ قول لي صراحه كومون يفا لا ريبوديي. راه سي با ايفيدون. لا كانت يمكن هو تا عجبو الحال في هذا الشيء. كون عندها سبيسياليتي ديالها. حنان تتقول لنا ممكن مراته هي السبب حيت هي ماشي بنت الناس تخلي هكا وبصح. شكرا بزاف حنان. راه كاينه القضيه هذه ديال المراه خاصها تجر راجلها الوالديه باردون وماشي العكس. دونك هي دوطخ ميساج. هذاك المسخوط الوالدين وهو كان هو المرض ديال الوالدين اخويا ولا خويتي اللي ساوت لنا الميساج. حمزه من دار البيضاء تيقول دويو راقويو. Alors je sais pas ce que ça veut dire. Et j'ai toujours peur de sortir un mot qui peut être vulgaire et comme j'ai pas tout le jargon du connaisseur, je suis désolé. Jamal من اليوسفيه. لوي جانتي. اختي كاينين واحد الميساج تيقول لك ديما جمال شي بنات غير كيتزوجوا بشي واحد كيملكوه وكيبدلوه على والديه. الله يصبر لك الوالده ديالك اختي. Ouais, mais d'abord, شوفوا comment elle va faire pour changer les choses. Franchement, comment elle va faire. الوافي من زاغورا لا يعاون ماشي مشكل صعيب هذاك راه غير المراعق. J'ai pas compris ton المراعقه. Non, je pense que c'est par rapport à l'autre. تاع عاوتينا القصه الاخرى هذه خويا. D'autres messages ديما في واتساب 06 parler de l'adolescence. D'autres messages. alors حاولوا واحد الميساج تيقول عادل من فاس حاولوا تزيدوا تواصلوا معاه وتونوه تونو سيكريت TAWNOH تونوح. Bon, c'est obligé de comprendre ce mot. عادل من فاس le mot هذا j'ai pas compris. يمكن تهناو ولا ترجعوه ولا je sais pas quoi. D'autres messages. يوسف من ستات يقول لك اختي هذه راه حافظه تعاونوه برافو. Ça s'écrit comme ça avec un H. Merci Sana, je vais le trouver. Alors toi c'est comme un jeu là, c'est qui a trouvé le mot. Il gagne une pizza sans salade. اختي واحد لو ميساج ديما يوسف من ستات. اختي حفيده الخير فيما اختاريتو الله. يمكن داروا شي حاجه كيف
قلتي عالم كلها واحد كيخلصوا الله. الله يصبركم والله يصبر المهمه ديالك، وان شاء الله الله يهديه ويرجع لكم كما كان وصبروا. هذا شكرا بزاف ويمدي ريسبي. ميرسي بوكو يوسف. انا اللي تنريسبكتيكم باسكو تتقبلوني، باسكو فرانشمون كنت بحالكم راك راه جا شونجي تشان. الله يهديه، هادي بين مرتو عمراتو عليهم، الله يسمح فيها. فاتي منتزه، ما يسمح لي فاتي منتزه ويسمحوا لنا الناس. واش كان شي راجل اللي انا ما كانش، الا كان مرضي واعي ترونكيل، واش تزوج مع ميس موند؟ حيت راه كان شي بنات راه تقتل عليهم والديك تالمو كال سون بال الدوخ وهذاك الشيء. مي جو سي با اسكو سي كوم مشكل هاد البنت هادي اللي شداتو فين امها قالت لنا راه امها ووالديه راه تمحنوا باش يجوجوه، باش يقريوه، وهو في الاخر تزوج ونساهم. كاين المساخيط ان فيت، راه ما كانش مرضي الوالدين، راه كان مسخوط من الاول. فيك الجوع حبيبي، خذ لك شي طنجيه. هذا يوسف من ورزازات، لا ما فيهاش طنجيه، ما فيهاش الجوع، راه مزندينها. هذا راه كيبغيها بزاف وسطاتو حتى نسى والديه. في الاول تنتسطاو شويه، واش سي فغي، راه تنقول لكم راه في الاول ملي تتزوجوا ولا ملي تتبغوا شي وحده راه ما تعقلوش على الوالدين. راه كاينين تنساو حتى الدين ديالهم بور فو دير ا كيل بوين راه سا بو اتر ان بو سبيسيال. قتلتينا بهاد العربيه فرنسيه، كيحمقوا باش نكتبوا لك الميساجات بالعربيه. خديجه اسمح لي، انا مثلا شو دازولي، راه قلت لكم انا جو سوي با في المستوى ديالكم، اسمحوا لي. بغيت نسمع كيد يونايتد، عرفتي